الصباح الخير عليكم خوتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. روسيا، روسيا صديقة الجزائر، روسيا اللي خلاتنا، اللي دراهمنا كاع ما يروحوا للسلاح تاعها. روسيا البارح عفت تأشيرة الدخول إلى أراضيها ل 11 دولة إفريقية بما فيهم المغرب وتونس والجزائر الحبيبة. ما كاش، حنايا لازم لنا الفيزا. هذه روسيا الصديقة، تسمى لو كان جات عدوة تهردت علينا. باش تفهموا هذا النظام خوتي العزاز، اقسم بالله كي نقول لكم غلق عليكم، غلق عليكم. Le malheureux، الخاسر الوحيد في هذه الحكاية هو الشعب الجزائري. هما عندهم باش يروحوا، باش يدخلوا، باش يخرجوا. انت يا الشعب الجزائري كي يغلقوا عليك ويعاديو الناس، انت اللي راك رايح تتهرد. ها شت، ها كاع الناس داو التاشيره الا الجزائر. الجزائر هذه اللي راهي تخسر الملايير الممليار تمدهم لروسيا باش تشري سلاح. سمعتوا؟ Donc خوتي العزاز، قلنا لكم مادام هذا النظام هذا راهو قايم، قسما بالله ما رايحين تشوفوا ربح. نوض يا شعب، افطن افطن يا ربك، الحرية تؤخذ ولا تعطى. وقلنا لكم تعيشوا خطره، surtout نتوما يا الشباب. نوض نوض، نفض الغبار على روحك، نوض، مدخلونا في حيط. المهم ماناش حابسين، دولة مدنية ماشي عسكريه. يسقط حكم العسكر، الحرية لجميع سجناء. السلام.